هو عن الأم أو بالأصح عن طفل يتيم. يقول دمعت عيني على طفل بكى أمه، واحسب ان كل أم مثل أمي حنون، واحترق قلبي من دموع غشنه، يوم عينها امطرت مثل المذون، يجعل يمضي يجزاك الجنة، في ذرى الفردوس مكانك يكون. أمنا يا ناس ما شيء نتمنى، كل شيء عندها لجلك يهون، كم سقتني من حشد ثديين دمه، وسهرت ليل تشاركها الحزون، وكم طعام قربها دايم تمنه، تنتظر صغارها لين ياكلون، وكم شتاء لا جا دفتني بضمه، في شتاء الأطفال غيري يبردون، كل ما في قلبي من نبضه ودمه، وروحي وعمري عليهم يتمون. ما شاء الله تبارك الله، رائع. ما شاء الله تبارك الله. المخرج الرائع محمد فرج يقول لك صوتك